السلام عليكم شيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جولتنا اليوم كما راكم تشوفوا في la foire تاع مدينة جديدة، حطوا قش العيد، حطوا ماعين، حطوا بزاف صوالح. تبعوا معنا جولة حتى التالي وان شاء الله تعجبكم. ما تنسوش j'aime، commentaire و partage. داير 250، فيه كاع les couleurs، فيه 17 couleur. فيه 17 couleur. واه، les couleurs كاع disponibles. كاين هذا الموديل جيت نحسب معنا في tissu برادا، فيه les boutons هنايا ويجيب ال col، les tailles من 36 ل 48، وثاني les couleurs كاع disponibles. كاين هذا الموديل يجي فيه plissé هكا خارج، فيه 5 boutons هكا ويجي هكا وفيه fermeture، ويجي هذا في الفاض. هذا الموديل يجي في الفاض بزاف. هذا الموديل داير 250، 280. 280. كاين هذا الموديل ثاني يجي هكا فيه plissé هنايا les côtés ويجي évasé، les tailles اودو يلبس، فيه كاع les couleurs ثاني. هذا شحال دار؟ 250؟ واه، 250. كاين هذا الموديل ثاني يجي فيه هكا، فيه les fières هنايا ويجي simple، ما فيهش fermeture، ما فيهش الخيط هذا، ويجي فيه كاع les couleurs، tissu برادا. كاين هذا الموديل فيه trois boutons، فيه les poches، ويجي برادا ويجي évasé. كنا في الشتاء وعاودنا في البرادا، فيه كاع les couleurs disponibles. هذا شحال دار؟ 300. كاين هذا الموديل فيه ثاني les poches هكا، يجي فيه fermeture، يجي fermeture هنايا يتقسم. موديل تركي طويل، tissu تركي طويل، فيه كاع les couleurs disponibles. Les modèles كاع les couleurs و les tailles ثاني. كاين هذا الموديل جاي هكا trois boutons، جاي évasé، جاي évasé، فيه deux boutons هنايا يحلو، style classique، وفيها les couleurs disponibles. كاين هذا ال plissé ثاني avant arrière، modèle plissé avant arrière، ويجي les tailles لباس، يجي حتى ال 50، يلبس حتى ال 50، وفيه كاع les couleurs. الموديل غادي تاعي فيه من XL حتى 5 XL، يلبس grande taille، يجي هكا fermeture كامل، وفيها les couleurs disponibles. كاين ال simple تاع العمره، كاين في ال bloc، كاين في ال blocasse. هذا ال simple داير 200. كاين في tissu تاع كبارات، موديل تاع كبارات، حاجه شابه. كاين في حاجه دافيه تاع مشتا، وكاين في البراده داير 260، كاين تاع 250 في البراده. كاين هذا الموديل جبناه ثاني جديد، فيه les prières هادو، يجي fermeture، tissu تركي شويه. هذا فيه les tailles؟ واه، 40 حتى ل 54، يجي فيه les prières ثاني في la manche. 40 حتى 54. و les prières ما يطيروش. ها tissu تركي طويل، حاجه جديده، و les couleurs disponibles، كاع les couleurs disponibles. كاين هذا الموديل ثاني تاع كبارات هكا، يجي fermeture تاع الكامل، فيه brodé avant la manche، فيه brodé هنايا، ويجيب les motifs، les tailles من ال XL حتى 5 XL، les motifs و les couleurs. كاين ال motif هذا وكاين les couleurs disponibles. كاين ملايا حاجه noire، كاين هكا 300، les tailles من ال XL حتى 5 XL، وفيه les motifs يتبدلوا. وكاين تاع 260 هكا، يجي هكا، يجي هكا، وتجي la manche تاعها simple، ماشي كيما هذه la manche تاعها. هذه 260 وهذه 300. واه، هذه différence la manche نخافو. تاع صغارات، موديل تاع صغارات هكا 14 16، يجي هكا بي ويجي هكا simple، فيه les couleurs. هذا داير 190. كاين هكا ثاني simple، يجي simple كامل هكا ثاني simple 14 16. كاين هذا الموديل هذا يجي هكا في وفيه تشرشيف هذا في يدي، toujours 14 16، les couleurs disponibles. وكاين هذا الموديل سوبرادا، حاجه qualité، داير 320، les tailles من ال XL حتى 4 XL، فيه les couleurs. ملايا ال simple، داير ال simple، تجي هكا ب les prières ال simple، فيها ال XL حتى 5 XL، تجي les prières هكا في la manche. وكاين هكا تلبس في التراويح تاع كل يوم. وكاين هكا ال simple uni هكا فيهاش les prières، les tailles من ال XL حتى 5 XL toujours، يعني ما فيها والو، simple فيها هكا. هاي في الموقع. كاين هكا في موديل تاع مشتا، باقيين جبنا لكم les modèles تاع مشتا. كاين هكا الموديل اللي يجي هكا في رابطه، يجي من XL حتى 3 XL، داير 320. كاين هكا 290، فيه جاي deux pièces، تجي هكا جيليه وحدها، هذا داير 290، فيه les couleurs. كاين هذا الموديل ثاني تنحسب هنا les côtés في السلسلة هذه، هذا ثاني داير 290. كاين حاجة simple هكا المشتا، tissu طويل، فيه les plis avant arrière، هذا داير 200. موديل هذاك ال simple tissu تاع برادا، يجي les plis avant arrière وتجي في الصفار، داير 200 و les couleurs كاع disponibles. كاين tissu هادو كاع تركي شوية خشين هكا، les plis avant arrière، هذا تركي وهذا برادا، هذا شوية خشين على هذا. كاين هكا في ال évasé، فيه trois boutons هذو يتحلوا، يجي évasé ويجي la manche large. الموديل هذا اللي تاع هادو فيهم كاع les كاين الملهى موديل هذا، يجي هكا فيها البروشه هذه، يجي فيها بابيو، هذا يجي السقف فيه شي خيط هذاك ويجي السقف وفيها les couleurs. هذا شحال دار؟ 250. 250، les couleurs كاع disponibles، tissu qualité يا برادا. شحال يلبس هذا les tailles؟ يلبس un و deux و trois، trois تاعو تلبس 50. كاين هذا الموديل يجي هكا مع trois boutons هكا، tissu تركي طويل، يجي ال manche large ويجي عريض وفيها les tailles، هذا داير 250. كاين الموديل هذا دونتال، يجي هكا في لاصق مع دونتال هنا، لبسي تاع كل يوم، تاع عيد، تاع طاقم الصلاة، فيه les couleurs شابين. هذا 250. راكم تشوفوا الدخلة راها ملهيها. هنايا عندكم هذه الاولى تاع la sortie، الخرجه الاولى، هو راه هنايا حاط. جيرو والشرعي كيف الفار، يجي هكا فيه bouton هنايا ويجيرو من تحت، فيه كاع les couleurs، les couleurs كاع disponibles، في noir، في bleu، كيما الفوق ثاني les couleurs. كاين هذا الموديل جاي style classique، يجي هكا deux boutons هنايا، فيه ال col، يجي les tailles من 38 حتى 44، ويجي لباس style classique، tissu Turkish طويل، فيها les couleurs. كاين هذا الموديل ثاني في Turkish، فيه trois boutons ويجي في الفضل عليه، ويجي من les tailles من 40 حتى 48، يجي لباس، فيها les couleurs ثاني disponibles. كاين هكا ال simple، يجي في الفضل، يجي les tailles un و deux، يجي هكا plissé avant arrière ويجي manche arrière. هاي promotion 150، tissu qualité برادا، حاجة شابه، هم les couleurs تاعو، فيه كاع les couleurs، سلعه ب les séries. انا في ال bleu، في ال vert، في ال bleu les tailles ciel، في 38 ال noir. حتى 44. من 38 حتى 44. voilà، هذا ب 100000. هذا السروال فيه les couleurs؟ فيه les couleurs وفيه les tailles. شوف، فيه كاع les couleurs. فيه ال vert، ال noir، ال beige، فيه ال bleu nuit، فيه les tailles حتى ل 16. كاين هكا 70. هادو تريكويات 70000. 70. كاين هكا 70، فيه من مازال فيه مليون. كاين هكذا، هذا 100. 100 mille هذا. كاين هكذا. هذا ثاني 100 mille. 150. هذا 150. كاين هكذا. هذا تاع الشيرات 70. هذا فيه من 8 ل 16. شحال فيه؟ من 8 سنين حتى 16 عام. فيه les couleurs، فيه les tailles، فيه les motifs، فيه فراشة، فيه هكذا، فيه نجم. راه فيهم les couleurs بزاف، ال mauve، ال rose، ال blanc. هادو 120 mille. 120. هادو شحال من عام؟ من 2 ل 16. هادو من عامين ل 16 عام. 16 عام. فيهم زوج تاع les modèles. ها تاع Dior، couleur واحدة أخرى. يكون فيه من عامين حتى 16 عام. ها ولا فيه les modèles بزاف. شوفي الاولى. هادو تاع الشاشره، شحال يبدو من عام؟ هذا فيه من 2 ل 8. هذا من العامين 8 سنين. شحال داروا؟ دار 150. هذاك 150. ها ولا في هذا ال bleu تاعه، والاول اللي وريناه ال noir، من العامين حتى 8 سنين. هذا السروال تاع les poches، هذا شحال؟ 150. هذا 150. هذا مشعل؟ فيه 2، 3، 4، 5. عامين، 3 سنين، 4 سنين و5 سنين. هذه la couleur تاع الزوجة. فيه 4 couleurs. فيه أربعة تاع les couleurs، فيه ال noir، فيه ال gris، ها هو ال gris تاعه، عشان شباب بزاف. ال noir تاعو، لا لا، ايه فيه noir و gris. فيه bleu nuit، noir و gris. نجو هنا les ensembles، هذا ensemble 3 pièces، fillette، فيه السروال وفيه الجيلي وفيه tricot، و qualité شابة. هذا شحال دار؟ 600. هذا 600 ألف. فيه كل يجي couleur واحدة، لا. شحال فيه l'âge؟ من 2، 4، 6. هذا عامين و4 سنين و6 سنين. نروحو الموديل الزوج، ها ولا فيه tricot blanc فوق gilet بال rose والسروال تاني 3 pièces، هاي لا في ال tissu شباب، هاولا كيما راكم تشوفوا، حاجه qualité شابه بزاف. من 2 ل 8. هذا من 2 ل 8، عامين حتى ل8 سنين. ديما كل motif فيه couleur واحد. صح. نروحو موديل واحد اخر ثاني 3 pièces، ها ولا deux pièces، deux pièces. deux pièces هذا، ها ولا سرواله، هذا فيه زوج تاع les couleurs، فيه ال rose وفيه ولا المضاغ تاعه. الاول سروال noir والزوج سروال bleu. شحال فيهم l'âge هادو؟ فيه 2، 4، 6. ثاني 2، 4، 6. 350. هذا 350. نجو هنا l'ensemble الرابع، هذا جيبا وتريكو تاع الو، 3 pièces، و gilet من الفوق تاع fourrure وجيبا تاعه ها. 300. هذا 300 و l'âge؟ 2، 4، 6. ثاني 2، 4، 6، عامين، 4 سنين حتى 6 سنين ثاني. ها ولا راكم تشوفوا فيه حاجه شابه و qualité شابه. نزيدو هذا موديل. سلام، 130، 130. ها ولا هذا جيبا مع تريكو، هذا deux pièces. دار 180. هذا 180 ثاني، 2، 4، 6. 2، 4، 6. نزيدو هذا، هذا فيه زوج تاع les couleurs، هذا deux pièces يعني بيه بالجيب تاعه، ها ولا كما راكم تشوفوا 350. هادو عندنا les robes هنايا، هادو 500 ألف كما راكم تشوفوا، une robe بها بالجيلي تاعها، فيها عامين و4 سنين و6 سنين. هايا la robe الزوجة تاني 500. هايا la robe داخل ديكولتي وفيها الجيلي من الفوق. هايا لا هادي تاني، هادي 680. هادي la robe décolletée من فوق الجيلي وفيها معاها le sac. هاي la couleur واحدة أخرى. نزيدو ها ولا ensemble واحد آخر. هذه cadet، هذه فيها 8، 14. هذا 8 حتى 14 عام، هذا فيه 3 pièces. لا لا، ما دوز la pièce، كاين هذاك اللي عندك برك. هذا ها، سيري سيري، تجي فيه حبه حبه واحده، غير حبه. ها ولا كيما راكم تشوفوا، ها ولا فيه ها هنا tricot qualité شابه بزاف. ها لا جاي هنايا col، تحسها كي القمجه شاولا، هو تريكو، ها ولا manches تاعه شابه بزاف، جاي بزوج تاع les boutons هنا. هاي الجيلي تاعه، ها ولا سرواله، نوريكم سرواله، ها ولا سرواله. هذا حتى 14 عام. هذا 600,000. هذا ensemble واحد اخر في ال rose. ها voilà presque كيما الاول، شا ولا une autre couleur. هذا في ال rose. هذا tricot col مع الجيلي تاعه، ولا كما كنتم تشوفوا فيه. السروال هذا تاني 600، فيه 6 سنين، 7 سنين و8 سنين و10 سنين. هذا جاي manteau فيه تريكو فيه la jupe. هذا 2 4 8، هذا داير 380 كما كنتم تشوفوا فيه. les gilets هكا وحدهم. ها مالا كاين تاني هكا، هذه 130 mille. مالا هادو 250، فيها من 10 سنين حتى 16 عام. كاين تاني هكا les robes بهم ب les gilets تاعهم. هنا نجو les ensembles تاع الشاشرة، راه كاين هكا ensemble تاع صغار فيه 4 pièces، فيه جيلي فيه تريكو وفيه السروال، 3 pièces. هذا داير من عامين حتى ل 8 سنين. ها ولا تريكو تاع Fendi، حاجة شابه و tissu شباب. زيدو هذا 4 pièces، هذا فيه تريكو وفيه الشوميز من الفوقه وفيه الجيلي. لا pull و chemise. واه pull و chemise و gilet من الفوق. هذا 600. ها ولا سرواله، حاجة شابه، tissu شباب و qualité شابه. ها لا جيلي كي دايرة، ها ولا tricot بال chemise من الفوق. هذا عامين، 4 سنين، 6 سنين و8 سنين. ها ولا هذا موديل واحد اخر، هذا 3 pièces. هذا سروال الو، تريكو الو، فيه جيليه من الفوق. ها ثاني 2 4 6، هذا داير ثاني 600. ودير لهم مساعدة شوية، هيا فيه مساعدة، قال لكم في les prix كاين مساعدة. هذا موديل واحد اخر، هذا pull فوق veste بسروالها. ها voilà السروال تاعها، السروال تاع les poches. ها voilà tricot. هذا شحال دار؟ هذا 400 mille. و l'âge من 4 سنين 10 سنين. فيه ال bleu، ها voilà tricot بال blanc و la veste bleue وسروالها يجي كيما هكا. وهذه la couleur الاولى فيها deux couleurs، فيها زوج تاع les couleurs، ال bleu وال vert. هادو هنا les survêts، هالا lycra ماش lycra، هالا حاجة شابه و tissu شباب. هادي شحال دارت؟ هادي 300 mille. Ensemble هذا فيه زوج تاع les couleurs، فيه ال noir هكا بالبيج وفيه ال bleu بال gris كيما راكم تشوفوا. ها voilà جا 3 pièces، السروال والجيليه وال tricot sweat بيه بالقلمونه. ها voilà هذا شحال دار؟ 500. هذا 500. فيه عامين 4 سنين. عامين و4 سنين و6 سنين. ال couleur تاع التريكو يتبدل على حساب ال couleur تاع البونطالو، كيما هذا ال tricot ال pantalon تاعو يجي في ال bleu. صح. ها يجي ال huit لل seize، وكاين اللي يجي البونطالو تاعها في ال noir. هذا من ال huit لل seize. لل seize. على حساب التريكو، على حساب la couleur تاع الجين. هذا جاي 3 pièces، فيه tricot وال jean وفيه الجيليه تاع من فوق، حاجة شابه بزاف. ها ولا نوريه لكم هنايا. ها ولا وها ولا هنا الفوق، حاجة شابه بزاف، qualité شابه تاع عيد وكاع. هذا دار 500,000. ولا السروال. فيه ال gris وفيه ال noir فيه ال bleu على حسب ال pull شي يكون couleur سرواله يكون كيفاه. les doudounes وحدهم، les gilets doudounes وحدهم راهم دايرين 200,000. راه كاين تاني هكا، هادو راهم دايرين 500,000 تاني 3 pièces، tricot وال gilet. هاما poches كاين هكا، هادو داروا 100,000. ها ولا هذا 100,000 كما راكم تشوفوا. ها ولا ال noir هذا تاني 100,000. وشعل فيهم عامين، من عامين حتى 16 عام. كاين بزاف تاع هذا تاع الصغير. فيه بنات ولاد مخلطين. فيهم بنات ولاد، هادو تاع الشيرات. كاين حاجة مليحة. هما هذه qualité شابه، هادو تاع الشيرات. فيه 8 16 جي لباس les larges. لا large من تحت، فيه ال noir فيه ال bleu. هذا الكبير، هذا شحال دار؟ هذا 250. 250 هذا. بالحزام ديما بالسيف. بيه بالحزام تاعه. كاين هذا موديل واحد اخر يجي dégradé فوق bleu foncé وتحت bleu clair. voilà فيه ال noir فوق ال noir تحت gris. هذا دار 180. ولا هذا تاع شاشرة. ولا في ال noir تاعه حاجة شابة. هذا 150. اسمع هذا وهذا 150. نعم لا. كاين هذا بالنجمة. voilà فيه ال foncé وفيه ال clair. ها ويجي عريض من تحت. في من 8 سنين حتى 16 عام. ها ولا ال gris تاعه. هذا شحال دار؟ هذا 200. هذا 200,000. ها ولا 3 couleurs. شوف هذا تاع الشاشرة. هذا في couleur واحد. 150. هذا 150. كاين هكا التريكويات هادو 70,000 تاع قلمونة سويس. كاين هادو les survêts normal تاع كل يوم. هادو شحال داروا؟ هادو 80,000 كيما الاخرين اللي صورتهم لكم قبل. فيهم كاع les couleurs، فيهم 5 les couleurs. ها هادي couleur الاولى، هاي للزوجة، هاي للثالثة، هادي الرابعة، وال vert هادي 5. داروا كاع ب80,000. Survêt simple هادو داروا 80,000. فيهم les couleurs، فيهم هكا، فيهم l'âge. هكا pull وحده تاع الشاشرة كما تشوفوا تاع Gucci vert. هادو 150. هادو les pulls وحدهم. وتماري له بسروال. راه كاين pull وتماري له بسروال. هما les pulls اللي كاينين. هذا 100. هذا 120. هاي فيهم حتى 14، كاين فيهم 16. هما اللي راكم تشوفوا فيه. ثاني هكا gilet، تبغي تدي لها gilet مع pull كيما وريتكم. هذا ال gilet يدير 200,000 وتزيدي لها السروال. انت تخدمي l'ensemble على حساب السروال اللي كي باغيته، وعلى حساب ال gilet، وعلى حساب التريكو. راه كاين كلشي. كاين هكا هذا 250، فيه ال bleu وفيه ال noir، 3 pièces. Pull من الداخل ها voilà demi-manches، tricot اللي فيه demi-manches ماشي كيما الاخرين. ها voilà ال gilet تاعه بال jean qualité شابه. ها ولا سرواله. هذا دار 250. هذا تاع الشيرات. كاين هكا هذا تاع الشاشرة. هذا حاجة شابة، فيه زوج تاع les couleurs، فيه هكا وفيه ال blanc، حاجة شابة ثاني. كي تدخلوا مع البديه تدخلوا تدوروا على مليها اليمنى راه كاين fauteuils، من على اليسرى كي تجوا تدخلوا هكا تجوا تمشوا كاع مع داك البولفوار تلقوه هو هنا راه حاط، راه عنده السلعة، راه عادي يستف في الصوالح وكاع، راه كاين كلشي، راه كاين قش العيد، كاين survêt تاع كل يوم، كاين تريكويات، سراويل. تبعوا la vidéo. هكا تاني هاد les survêts. عندي صغيرة وعندي كبيرة. هذه فيها 2 8 2 4. عامين، 4 سنين، 6 سنين، 8 سنين. هما تاع نايك، فيها bleu، فيها noir. هادو سراويل وحدهم. هادو شحال داروا؟ 40. هادو 40 mille. كاين هكا اللي يجي فيها bande في الجنب، هاي بال orange، noir بال orange. كاين bande بال rouge، وكاين تاني هاكا. هادو دارو 40 mille. وان شاء الله مازال يزيد يدخل سلعه، قال لك كل يومين سلعه جديدة، راه كل يومين يدخل سلعه، راه عنده كلشي ما شاء الله. 70,000. هادو تاني 70,000.